أوب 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 أوب. هذا صوت القرد. ها بس وين هو الله أعلم. هاي الشجرة طبعا عالي جدا جدا، عالي جدا. سبحان الله سبحان الله. هاي المجنونة، هاي هي اللي معبية الأردن. هذا هي. ها again. القرود معبي المنطقة هاي، كانها بيوت البريطان سابقا. البيوت قصور كانت لهم عبارة عن منتجعات واستراحات ويقضوا فيها، خلينا نقول، أوقاتهم اللي يجوا يتنزهوا فيها قبل الاستقلال. ها هي هون كأنه قريب. نفسي أشوفك يا القرد، نفسي أشوفك يا القرد. لأعلمك كيف توقف عذيلك. أوه، ما شاء الله ما شاء الله. هاي أتوقع رشاش بترش أدوية. بيتي أبي هوز، ما بدري لإيش هي بالضبط. أما إنه طبعا أنا ماليزي بعد ما أعرف شيء لحد الآن، ما عندي أدنى معلومة عن ماليزي. بعرف سلامات باقي صباح الخير، غير هيك ما بعرف.